Welcome to channel by Car. بونجور السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في اللايف ديال سكودا، اللايف ديال نهار الجمعه اللي تعودنا نتلاقاو معكم فيه. اليوم كنتواجدوا في الشوروم ديال مولاي سليمان في طريق عين سباع. اجوا معايا تفضلوا معايا نشوفوا الشوروم من الداخل. وبهذه المناسبه كنذكركم ان لي شوروم عندنا جوج في الدار البيضاء، واحد في عين سباع في طريق مولاي سليمان، واحد في الحال المسكيني. لي دو شوروم راهم مفتوحين، وراه الاشاره ديالكم من الاثنين الى الجمعه من 8:30 ديال الصباح حتى 6:30 ديال العشيه، واستثنائيا يوم السبت من 9:30 ديال الصباح حتى 5:30 ديال العشيه. دونك لي شوروم دو كازابلانكا كاينين جوج، واحد في مولاي سليمان وواحد في راحه مسكيني. لي دو شوروم سون اوفير دو lundi au vendredi de 8h30 du matin jusqu'à 18h30 ونهار السبت لو سامدي de 9h30 jusqu'à 17h30. كيف ما تعودنا في هاد لي لايف كنجيبوا لكم لي فينيسيون ولي موديل اللي عندنا، وكنوريوكم لي زوبسيون اللي كاينين عندنا في لي فواتور. هاد اللايف هذا ديال اليوم غادي نشوفوا فيه دو موديل افيك دو فينيسيون ديفيرون. دونك لو موديل الاول اللي هو لا سكالا، والموديل الثاني اللي هو لو كاروك. قبل من هذا الشيء كنطلب منكم الناس اللي عندهم تساؤلات او عندهم اسئله، فما عليهم غير يخليو الاسم ديالهم والرقم الهاتف ديالهم ان كومونتير، وحنا غادي نتصلوا بكم باش نجاوبكم على التساؤلات ديالكم. اللي ما باغيش يخلي لي كوردوني ديالو في الكومونتير فما عليه غير يكتب لنا ان ميساج بريفي وحنا غادي نتصلوا به عما قريب. بالنسبه للناس اللي اون دور دو كازا فعندنا بليزيور شوروم في اغلبيه ديال المدن المغربيه الكبار، سورتو بحال الرباط، بحال مراكش، فاس، اكادير، مكناس، طنجه الى اخره. وبالنسبه للناس اللي باغيين مصلحه خدمه ما بعد البيع فهي مفتوحه طيله ايام الاسبوع حتى هي. ما عليكم غير اتصلوا برقم الهاتف 05 2000 62 01. اعيد رقم الهاتف 05 2000 62 01 او عبر البريد الالكتروني rdv.sav@skoda.com. اعيد rdv.sav@skoda.com. لو موديل اللي غادي نشوفو اليوم فهو لا سكالا. دونك لا سكالا سي ان موتور 1 لتر 6 95 شوفو، 6 ديال الخيل في لا بويسونس فيسكال. فيها 3 ديال لي فينيسيون، فيها اون فينيسيون ستيل، فيها اون فينيسيون اليغانس، وفيها اون فينيسيون سبور. دونك هاد لي 3 فينيسيون فهما سور ايكيبي، يعني من بدايه لا فينيسيون كنلقاو في التيكي دونطري ديالنا كنلقاو اون كاميرا دو ريكول، ان ريغولاتور دو فيتيس، ان écran tactile, des feux de jour LED ou les 4 vitres électriques ou les finitions كيتبدلوا في كل وحده. La motorisation كتبقى la même boîte à vitesse, le même moteur, mais c'est juste la finition de confort اللي كتبدل. بالنسبه لو دوزيام موديل فهو لو كاروك وغادي نشوفوه من بعد. اجيو معايا لا فينيسيون اللي غادي نشوفو دابا هي لا فينيسيون ستيل. كيف ما كتشوفوا معايا فلا فينيسيون ستيل هي لا دوزيام فينيسيون في لا سكالا. دونك نعاود نقول لكم بان راه سي ان موتور 1 لتر 6 95 شوفو، لا بويسونس فيسكال ديالها هي 6 ديال الخيل. دونك عندنا دي جونت الومنيوم 16 بوس، سكالا كتميز ان كوفر كبير اون طونك كومباكت في لا كاتيجوري ديالها. فلو كوفر فيه 470 لتر. كتميز اون كاميرا دو ريكول دو سيري اللي كتشوفوها هنا لتحت. الانتيريور ديال سكالا فهو متسع كبير بالنسبه لون بوتيت كومباكت. لا سكالا ستيل فيها ان écran tactile 8 بوس، كتميز بلو سمارت لينك، بلوتوث، عندنا فيها 2 بور USB type C، une climatisation automatique Bison، فيها un volant multifonction، un régulateur de vitesse، démarrage sans clé avec bouton، allumage automatique des feux et détecteur de pluie. Alors كيف جميع سكودات فالسكالا هي عندنا فيها une finition les sièges tissu Alcantara، بزاف ديال لي زيسباس دو رونجمون. عندنا هنايا اون بواط ا غون، عندنا ان بورت لونيت،
عندنا اون بوتيت بوش هنايا في الجنب نوريها لكم هي. ليسباس ديال لاغيير عندنا un accoudoir central avec deux portes gobelets, deux ports USB type C avec une sortie de la clim. بالنسبه للناس اللي عندهم تساؤلات على لاسكالا فاتصلوا بنا وحنا غنعطيكم كاع المعلومات، نقدروا نرسلوا لكم لا فيش تكنيك ديال لي فينيسيون اللي عندنا كاملين مع الاثمنه، ونجاوبوا على الاسئله ديالكم بالنسبه للكريدي الا كان الناس باغيين الكريدي او باغيين لو ليزينغ. فحنا راه الاشاره ديالكم ما عليكم غير تخليو لي كوردوني ديالكم اون كومونتير او سور ميساج بريفي، وحنا ان شاء الله غادي نتصلوا بكم باش نجاوبوا على الاسئله ديالكم. لا فينيسيون اللي غادي نشوفوا اولا لو موديل اللي غادي نشوفوا فهو الكاروك. الكاروك حتى هو فيه بليزيور فينيسيون. عندنا فيه maintenant كانت في الاول 3 فينيسيون، maintenant aujourd'hui on propose 4 ديال لي فينيسيون. دونك عندنا لا فينيسيون لامبيسيون، عندنا لا فينيسيون ستيل، عندنا لا فينيسيون اديسيون سبيسيال، ولا ديرنيير فينيسيون اللي يلاه دخلات جديده سي لا سبورت لاين. لا فينيسيون اللي غادي نشوفوا اليوم فهي لا فينيسيون ستيل. الوغ لا فينيسيون ستيل سي لا فينيسيون اللي كتجمع كاع لي زوبسيون اللي كاينين في لو كاروك. Ça reste un très bon rapport qualité-prix. عندك عامل نضرب راسك. اجيو معايا نشوفوا لا فينيسيون. Alors je vous présente le Karoq Steel. Jantes aluminium 17 pouces. Feu de jour LED. Radar avant et arrière avec freinage automatique. Rétroviseur rabattable, électrique. Caméra de recul. Un coffre de 530 litres, 530 litres, avec possibilité de rabattre les sièges. Accoudoir central avec sortie sur le coffre. بالنسبة للفينيسيون ستيل de l'intérieur فهي كتميز une sellerie cuir tissu. الداخل ديالها جلد وثوب. La motorisation ديال الكاروك c'est un 2 litres 143 chevaux و8 الخيل في la puissance fiscale. Donc le moteur 2 litres 143 chevaux 8 chevaux في la puissance fiscale. La boîte à vitesse ديال الكاروك من la première finition حتى la toute option كلهم DSG automatique avec 6 rapports. Donc كيف ما كتشوفوا معايا هنا on a un écran 8 pouces, climatisation automatique Bison, SmartLink, Bluetooth, port USB, type C, جوج. وكتميز aussi le chargement de téléphone sans fil. فيها un accoudoir central réglable, boîte à gants réfrigérée, porte-lunettes. On a un boîtier de rangement هنا. Démarrage bouton. Volant multifonction. Régulateur ou limitateur de vitesse. Voilà. Allumage automatique des feux ou détecteur de pluie.
عندنا لا coudoir centrale avec porte gobelet, finition cuir sur les sièges à l'arrière. On a une prise 12 volts هنا. بالنسبه للكاغو كيف ما قلت لكم فهو فيه 4 ديال لي فينيسيون، 4 ديال لي فينيسيون كيتميزوا بنفس الموتور اللي هو 2 لتر 143 شوفو 8 الخيل في لا بويسونس فيسكال. كلهم في لي فينيسيون بربعه بهم فيهم لا بواط فيتاس اوتوماتيك دي اس جي 6 ديال لي فيتاس. بالنسبه للناس اللي باغيين اللي عندهم تساؤلات على لو كاروك نفس الشيء، فما عليكم غير تخليو الاسم ديالكم ورقم الهاتف نتصلوا بكم، اولا تخليوه في الكومونتير اولا عبر ميساج. بالنسبه للناس اللي عطاونا الاسئله ديالكم دابا فغادي نحاولوا نجاوبوا عليهم. كنذكركم اوسي بان لو كاروك الي اون بروموسيون الان، فهو الي ابارتيغ دو 269000 درهم ابتداء من 266000 درهم. فسارعوا باش تجيو تحجزوا الكاروك ديالكم لانه غادي يقرب يسالي. اجيو معايا نجاوبكم على الاسئله ديالكم. Alors monsieur Abdou Elbou, واش كاينه سبور؟ وي كاينه لا نوفيل كاروك سبورت لاين يلاه دخلات اللي فيزيبل في الشوروم، تقدر تجي تشوفها في الشوروم عندنا راها كاينه. ان شاء الله نحاولوا في لو بروشان لايف احنا نوريكم لي فينيسيون لا فينيسيون سبورت لاين كي دايره وشنو هما لي زوبسيون اللي فيها. ثمن مسيو عبدو الاله الصفري السافي باردون، الثمن ديال الكاروك فهو ابتداء من 269000 درهم. الوغ مسيو سيمون مترجي كيقول لي بغيت نسولك على سكودا فابيا ثمن ديزل. اخي سكودا فابيا كاينه غير في ليسونس، ما كايناش في الديزل، لا برودكسيون ديالها كاينه غير في ليسونس. مسيو احمد اد فين هادشي؟ هادشي كاين في الشوروم ديال كازابلانكا في عين سبع في شارع مولاي سليمان بالضبط 66 شارع مولاي سليمان. مرحبا بك عندنا فوق ما بغيتي. مالوغوزمون ما كيطلعوش لي الاسئله بزاف، كنحاول نطلع الاسئله ولكن ما كاينش اسئله بزاف الناس كيخليو لي كوردوني ديالهم. دونك هاد الناس هادو كنقول لهم راه حنا غنتصلوا بكم عما قريب ان شاء الله ونشوفوا الرغبه ديالكم ونحاولوا نلبيو الطلب ديالكم ونجاوبوا لكم على الاسئله ديالكم. نتمنى انني نكون جاوبت لكم على السؤالات ديالكم وقربت لكم لا مارك سكودا حتى لعندكم. الا عندكم شي اسئله ما تردوش غير اتصلوا بنا وحنا ان شاء الله غادي نحاولوا نلبيو لكم الطلب، وكنتمنى نتلاقاو ان شاء الله في اللايف القادم عما قريب. باي باي.